مرحبا بكم يا أصدقاء. أنا المجهول من قناة المليار الذهبي، واليوم سنسافر معا إلى أعماق التاريخ لاستكشاف قصة مثيرة عن شخصية غامضة ومرعبة في آن واحد. إنها قصة النمرود، الملك الجبار والطاغية الذي تحدى الله وادعى الألوهية. سنغوص في تفاصيل حياته وكيف أصبح رمزاً للغرور والكبرياء، وما هي النهاية التي كتبها القدر لهذا الملك الطاغي. قصة مليئة بالعبر والدروس التي يمكن أن نتعلمها اليوم. فلنبدأ رحلتنا في كشف أسرار هذه الشخصية المثيرة. في أعقاب الطوفان العظيم الذي حدث في زمن النبي نوح عليه السلام، بدأت البشرية تعيد بناء نفسها من جديد. في هذه الفترة الحرجة ظهر على الساحة رجل يدعى النمرود. ولد النمرود في عصر كانت فيه بابل تزدهر كأحد مراكز الحضارة الأولى في العالم، وكان والده كوش ابن حام بن نوح، مما يعني أن النمرود كان من نسل النبي نوح عليه السلام. والله أعلم. النمرود كان منذ صغره متميزاً بقوة شخصيته وذكائه الحاد، لكنه كان أيضاً طموحاً بلا حدود. مع مرور الوقت تمكن النمرود من الصعود إلى سدة الحكم في بابل، مستفيداً من فراغ السلطة بعد الطوفان وانشغال الناس بإعادة بناء حياتهم. بسرعة مذهلة بسط النمرود سيطرته على بابل، وأصبح ملكاً مطلقاً يحكم شعبه بيد من حديد. مع تولي النمرود للسلطة بدأ في تحقيق طموحاته الكبيرة. كان يؤمن بأنه ليس ملكاً فقط، بل إلهاً يجب أن يخضع له الجميع. هذه الفكرة المجنونة قادته إلى تنفيذ العديد من المشاريع العملاقة التي من شأنها أن تخلد اسمه في التاريخ. ومن أبرز هذه المشاريع بناء مدينة بابل العظيمة. بابل كانت مشروع النمرود الكبير، حيث أراد بناء مدينة تكون رمزاً لقوته وجبروته. جمع النمرود أفضل المهندسين والحرفيين من أنحاء مملكته، وأمرهم ببناء مدينة تفوق في عظمتها وجمالها كل ما عرف من قبل. في قلب بابل أمر ببناء برج ضخم الذي سيصبح فيما بعد معروفاً باسم برج بابل. البرج كان محاولة منه للوصول إلى السماء، لإظهار أنه يمكنه تحدي الإله والوصول إلى السماء بنفسه. خلال فترة حكمه فرض النمرود عبادة شخصيته على جميع سكان مملكته. أعلن نفسه إلهاً، وأمر ببناء التماثيل له في جميع أنحاء بابل. كان يعتبر نفسه المصدر الوحيد للحياة والموت، وكان يجبر الناس على تقديم القرابين والصلوات له. كل من تجرأ على معارضته أو رفض عبادة النمرود كان يواجه مصيراً قاسياً. لقد أصبح النمرود تجسيداً للجبروت والطغيان. بينما كان النمرود في ذروة قوته، ظهر في المشهد رجل يدعى إبراهيم عليه السلام. كان إبراهيم نبياً دعا قومه إلى عبادة الله الواحد، ورفض عبادة الأوثان والأصنام. كانت دعوة إبراهيم تحدياً مباشراً لسلطة النمرود، الذي كان يعتبر نفسه الإله الوحيد الذي يجب أن يعبد. عندما علم النمرود بدعوة إبراهيم غضب غضباً شديداً وقرر مواجهته. دعا النمرود إبراهيم إلى قصره ليقوم بحوار معه أمام الناس، وهو حوار أصبح لاحقاً واحداً من أكثر اللحظات التاريخية تأثيراً في قصص الأنبياء. في هذا الحوار قال النمرود لإبراهيم عليه السلام: من ربك الذي تعبده؟ فأجابه إبراهيم عليه السلام: ربي هو الذي يحيي ويميت. وهنا بحيلة خبيثة قال النمرود: أنا أحيي وأميت. ثم أمر بإحضار رجلين كانا محكومين بالإعدام، وأطلق سراح أحدهما وقتل الآخر ليبرهن أنه يملك سلطة الحياة والموت. لكن النبي إبراهيم عليه السلام لم يتأثر بهذه الحيلة، وواصل حديثه قائلاً: إن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب. كان هذا التحدي فوق قدرة النمرود على الرد، فبهت الذي كفر، ولم يستطع النمرود مواجهة هذه الحقيقة. هذا الحوار كان بداية لانهيار النمرود الروحي والمعنوي. بعد هذا الحوار بدأ النمرود يشعر بالخوف والقلق. كان يعرف في أعماقه أنه مجرد إنسان، وأن ادعاءاته بالألوهية ليست سوى أكاذيب. ورغم قوته الظاهرة، إلا أن الرعب بدأ يتسلل إلى قلبه. بدأت الأحلام الغريبة تلاحقه، وفي أحد تلك الأحلام رأى نجماً ساطعاً يبتلع الشمس. فزع النمرود من هذا الحلم، وذهب إلى كهنته ومفسري الأحلام ليسألهم عن معناه. أخبروه بأن الحلم يشير إلى قدوم شخص سيكون سبباً في هلاكه ونهاية حكمه. خوفاً من تحقق هذه النبوءة، أمر النمرود بقتل كل مولود ذكر في مملكته. كانت هذه الأوامر محاولة يائسة منه لمنع قدره المحتوم.
لكن رغم كل جهوده لم يستطع إيقاف مجرى الأحداث. تزايدت دعوة إبراهيم عليه السلام بين الناس، وبدأ المزيد من الناس يتبعونه ويرفضون عبادة النمرود. أصبح إبراهيم رمزاً للمقاومة ضد الطغيان، مما زاد من غضب النمرود. قرر النمرود القضاء على إبراهيم بطريقة تجعل منه عبرة لكل من يفكر في تحدي سلطته. أمر النمرود ببناء منجنيق ضخم ووضع إبراهيم عليه، ثم أمر بإشعال نار هائلة ليتم قذف إبراهيم فيها. كانت النار كبيرة جداً لدرجة أنها اشتعلت لأيام قبل أن تلقى فيها إبراهيم. أراد النمرود أن يشاهد الناس كيف سيحرق إبراهيم عليه السلام حتى لا يتجرأ أحد على تحدي النمرود مرة أخرى. ولكن هنا وقعت المعجزة الإلهية. أمر الله النار بأن تكون برداً وسلاماً على إبراهيم. كانت هذه اللحظة معجزة عظمى، إذ رأى الناس إبراهيم يخرج من النار دون أن يمسه أي ضرر. أدرك الجميع أن قوة النمرود ليست شيئاً أمام قدرة الله المطلقة، وبهذا بدأت مكانة النمرود تهتز في عيون شعبه. مع مرور الوقت بدأت مملكة النمرود تتآكل من الداخل. أصبحت بابل مدينة مليئة بالمشاكل، حيث بدأت الأمراض والأوبئة تنتشر بين الناس، وكأن الطبيعة نفسها بدأت تنتقم من هذا الطاغية المتجبر. النمرود الذي كان يعتقد أنه فوق الجميع بدأ يشعر بالعجز واليأس. كان الخاتمة للنمرود بعيدة عن كل التوقعات. أرسل الله على النمرود جيشاً من الكائنات الصغيرة، البعوض. نعم، بعوضة صغيرة كانت السبب في نهاية هذا الملاك الجبار. تسلل البعوض إلى قصر النمرود وبدأ يلدغه بشكل متواصل، لكن إحدى هذه البعوضات دخلت إلى أنف النمرود ووصلت إلى دماغه، مما تسبب له في ألم شديد لا يمكن تحمله. حاول النمرود بكل الطرق التخلص من هذا الألم، ولكنه فشل. كان النمرود يعاني من هذا الألم لسنوات، حتى أنه كان يضطر إلى ضرب رأسه على الحائط أو بالأرض لمحاولة تخفيف الألم. كان هذا العذاب اليومي له دليلاً على ضعف الإنسان أمام قوة الله. في النهاية مات النمرود متألماً ليكون عبرة لكل من يتحدى قدرة الله. قصة النمرود ليست مجرد حكاية عن ملك قديم وطاغية متجبر، إنها درس مهم لنا جميعاً حول حدود القوة البشرية. النمرود الذي اعتقد أنه قادر على كل شيء وأنه يستطيع تحدي الله انتهى به الأمر ضحية لغروره. لقد علمنا الله من خلال هذه القصة أن القوة الحقيقية ليست في السيطرة على الناس، بل في الإيمان والعدل والتواضع. عندما ننظر إلى تاريخ النمرود نرى كيف أن الغرور يمكن أن يدمر الإنسان. كان بإمكان النمرود أن يكون ملكاً عادلاً وقوياً، لكنه اختار طريق الطغيان والظلم، وهو ما أدى في النهاية إلى هلاكه. قصته تذكرنا بأن الحياة قصيرة، وأن القوة الزائفة لا تدوم، وأنه في النهاية سيبقى الحق والعدل هما الغالبين. إذا أعجبتكم هذه الحلقة وأردتم معرفة المزيد عن المواضيع المشوقة، لا تنسوا الضغط على زر الإعجاب والاشتراك في القناة ومشاركة الفيديو مع أصدقائكم. كان معكم المجهول من قناة المليار الذهبي. إلى اللقاء في الحلقة القادمة، حيث سنواصل رحلتنا في اكتشاف المزيد من أسرار العالم من حولنا.